عامل ايه؟ انا والله حلو. بتراجع ولا ايه؟ صام محضر لهم النهارده شويه حاجات دول مين يعني اللي مضايقك؟ مضايقني قوي والله. ناس ايجيبت. انا عندي وجهتين نظر في الحكايه دي. اتفضل. يعني متعاطف مع جزء هم. او يمكن التعريف بيننا مختلف. اه لو انت بتقول ان الناس ايجيبت او اللي بيعملوا كده يعني فيك مدعين يعني يبقى دي حاجه تضايق. هم. لو تقصد ناس مختلفه عننا اللي احنا مولودين في الارياف وفي الاماكن الشعبيه وفي المناطق دي فخلاص هم مختلفين يعني زي كوميك كنت شايفه والله او مش كوميك، تعليق حد كان منزله النهارده. هم. حد منتقد حد يعني يقول له انت مش عارف تتكلم كده ليه، ما تكونش من مدينتي. قال له مدينتي احنا بس بنتخيل. لا انا متربي في امريكا. في ناس متربيه في امريكا، في ناس من مدينتي وفي ناس مولوده في التجمع دلوقتي يعني بجد. يعني انت متخيله خيال، بس هو يعني ما ده حياه ناس. اوكي ما دي حقيقه. يعني في شباب دلوقتي ما بيتكلموش عربي. هو مش بيفيك. حلو. اظن ايجيبت اللي انت تقصدها اللي هم عادي معانا يعني متربيين في خالد بن الوليد ثانويه بنين وبيعملوا كده، صح ولا انا فاهم غلط؟ هاخد بس النقطه بتاعت الشاب اللي ما بيتكلمش عربي ده مكتوب في بطاقته ايه؟ مصري. اتكلم مصري الاول، بعد كده اتكلم انجليش. ما عنديش مشاكل تبقى اجمد مني مليون مره في الانجليش، بس ما ينفعش ما تتكلمش عربي. من وجهه نظر ما ينفعش تقول لي هي كانت ايه بتقال ايه بالمصري اللي هي بنانه اللي هي ايه. انا اسف بس ايه. انا فاهم والله. انا ليه؟ مش انا لا ما هو مش ليه ده من وجهه نظرك برضه عشان هو مش لا من وجهه نظري معانا. مفيش انجليزي يعني الانجليز ما بيكلموش الامريكان اكسنت، محافظين على البريتش اكسنت بتاعتهم. برافو عليهم. هم مش غلطانين. ما انا عارف، ما انت وجهه نظرك صح. بس هو نفسه الشخص ده اذا هو ما بيكذبش، اذا هو مش مدعي وبينطق الانجليزي غلط وكسفنا وعرفنا معاه مش كده. انا معاك كده. هو معذور. هو عامل ايه ما بعرفش يعني هو ممكن تكون متضايق على فكره. اوكي بس اللي انت بتتكلم عنهم دول صح يا باشا. انت أيوة تعال عشان انت معانا ما تهزرش. بس ليه متعنطزين دول؟ ساكنين بعيد مش اي حد ساكن بعيد فلاح. لا صح. مش الناس كانت بتقيس اي مسافه بعيده عن القاهره ب50 كيلو ده فلاح. والله ما اعرفش بس مع التجمع قريب من القاهره اكتر من 40 كيلو. فليه فكره انا عايش في التجمع وعايش في مدينتي دي ده بقت حاجه كده دلوقتي زي ميزه موجوده. انا من التجمع ومدينتي والرحاب. ليه هم حطوا نفسهم في الحته دي؟ انا مش فاهم. وليه ما بيتقبلوش ان حد يدخل وسطهم زي ما انت بتقول انه الناس ما بتتقبلهمش؟ هم اللي عملوا كده في الاساس. هو اللي حط فكره ان انا لازم اعرف كل المشروبات اللي موجوده في المنيو وانا طالع من مكان ما اعرفش منه غير عصير قصب والتمر، كوبايه شاي وكوبايه قهوه. فبقت في لسته للقهوه، ميكاتو كراميل ومش عارف ايه وامريكان. ليه عشوه قهوه يا عم؟ ماشي. انا موافق على ان انت عاوز ايه وغيرك عاوز ايه. تمام. هو عاوز ميكاتو، هو يشرب ميكاتو براحته. لما انا بقى ما اعرفش اطلب ميكاتو. ما تعرفش ليه؟ ما انت بتعرف. ليه انت بتعرف؟ انا اضطريت اعرف علشان ما بقاش زي ما بيقولوا ليفت اوت. شوف قلت ايه. ما بقول لك زي ما بيقولوا ليفت اوت. ما هو انت بص اقول لك على حاجه. احنا قدامنا طريقتين من وجهه نظري. ده على فكره مش في ناس ايجيبت ولا لا في كل حاجه. احنا قدامنا طريقتين، يا نقف نزق القطر انه ما يمشيش، يا نركب القطر، يا نشوف حاجه اسرع من القطر. احنا دلوقتي جبنا مضمون لا مش عايزين يا باشا. في ميكاتو وفي مش عارف ايه فرباتشينو وفي كل حاجه. وفي ناس دلوقتي بتفطر دوناتس وحاجه تانية ما بيفطروش سميط وشاي بلبن. حصل. هي الفكره كلها من وجهه نظري انك تبقى حقيقي وانك تبقى مبسوط. مدينتي هي سلوك مختلف من الحياه. كويس. انت تعرف تعيش فيه؟ انا كمصطفى لا ما اعرفش. تعرف تعيش معاهم؟ اعرف اعيش معاهم لو مضطر اعيش معاهم طبعا. ما اعيش ليه؟ أوكي. وهشرب شاي بلبن وهفطر بقسماط. انا مش هعيش معاهم، بعيش بطريقتهم. معاهم ولا بطريقتهم؟ لا ما هو هم انت لما تروح هناك انت هتعيش بطريقتهم. ولا حد يقدر يخليني اعيش بطريقتهم ولا عادي. هلاقي فرن فيه بقسماط، هلاقي اونزران فيه بقسماط وهشرب شاي بلبن. اوكي. يعني انا هفضل زي ما انا عايز ابقى مبسوط. طب لو جربت حاجه من اللي هم بيعملوها بسطتني هعملها. صحيح. يعني انت فاهم اقصد ايه؟ بس اوكي. ما انا مش قافل على نفسي في اي حاجه ولا قافل عليهم في اي حاجه. اللي عايز حاجه يعملها. بس اولا انا بالنسبه لي ما تبقاش مدعي. يعني ما ينفعش انا وانت بنعمل كده.
خالص. يعني ما ينفعش ندعي ان حتى لو احنا دلوقتي قدرتنا الماليه بقت مخلينا قادرين نعيش في مدينتي ونعيش في مش عارف فين ونعيش في هاسيندا نعيش في اللي احنا نعيش فيه، مش لاقي علينا، مش هينفع، مش طالع من جوانا. سيبك مش لاقي علينا، مش هتبسط. هو ده بقى الشرط اللي انا بقولك عليه. مبسوط باي حاجه اعملها طالما لا تضر شخص اخر. انما فكره انك بدمك تقيل ده بتضر شخص اخر، يعني انك تبقى مدعي انت بتضرني ما تضايقنيش، ده حقيقي. انما انت حقيقي ومش عارف تتكلم عربي، هنتصر يعني هنوصل مع بعض. بس لما تيجي تشوف الناس لا يعني كله بيدور انا ازاي عايز اقرب منهم عشان ما ابقاش بعيد. خد بالك انت هتتورط، بس هتتورط ان شاء الله لما تتجوز وتخلف. يا جدع ليه؟ ان شاء الله. لا هتتجوز وتخلف ان شاء الله. ان شاء الله. هتتورط جدا في ان ده المجتمع، وخد بالك بقى مع اولادك كمان. هيبقى السواد الاعظم في الليفل ده. اوكي. فهتلاقي ولادك في الليفل ده، هتلاقي ولادك بيتكلموا كده، ولما بيخرجوا مع اصحابهم بياكلوا كده، والاماكن اسمها بالنسبه لك دواء فاهم يعني. هتتورط التوريطه دي، فانت لازم تركب القطر بسرعه عشان واعمل جوه القطر اللي انت عاوزه. ايوه قال لك من شويه ايه جالها تشيكن بوكس. انا بقول وداك كنتاكي يعني عشان هو مش مقاطعه. ما فهمناش. تشيكن بوكس ده طلع الجدري. حد فينا كان يعرف؟ بص ماجد بص ازاي والله العظيم. ماجد قال يعني ايه يعني الجدري غيروه؟ حد فينا كان يعرف؟ ما جدري جالها الجدري. ايه اللي جالها تشيكن بوكس؟ كنت بدات اقفش اللي احنا مقاطعين ليه جالها تشيكن بوكس ليه. وبعدين ما ابو يوسف هو بيعمل فرايد يعني والدنيا كسر الدنيا. قال لك خدت تطعيم بالتشيكن بوكس. فاركب مع القطر تعالى نساله. قال لك انت هنا عشان هي تيجي هنا. Essere un uomo guaro انت يا اباجو انك ولعت سيجار اكس. يا الحرام حافظ اللحن كمان. ايه الصوت ده؟ ماشي هي وصلت يا سيدي. وصلت. وانا برضو عارف زي ما كنت قلقان من جوزها بالظبط. انا مش قلقان منها علشان هي خلقها ده، بس عشان انتوا صحاب قوي، فانتوا يعني عندكم حاجات تقولوها، وانا اللي هو خارج معاكم لاول مره فاهم. انت كنت قاعد انت عايز تتكلموا وانا كنت حمار، فيعني هتعدي. غير بقى انها هي من ايجيبت قوي. فده موضوع انت مقلقني منه برضو. هي من ايجيبت بس بتتريق على ايجيبت. اوكي. انا من ايجيبت. انت من ايجيبت. هو اللي قال لي كده. انت مش مواليد مدينه نصر ولا مصر الجديده؟ مدينه نصر دي ايجيبت. مدينه نصر دي على الله. جايلاني انت اول ما عرفناكي كنت من ايجيبت، من مدينه نصر. كنت بتتكلمي زي بتوع ايجيبت اللي انت بقيتي بتتريقي عليهم. ايه انا كنت كلبوبه يا لهوي. حرام عليك يا اخي. هنشيل الحساب. انت كنت بتقولي ايه لجوزك من شويه؟ انتوا فاكين قوي. انا من ايجيبت. تاني بنفس الاداء. انا الفرق ما بين زمان انا كنت اهدى شويه، اوكي دلوقتي بقيت عصبيه اكتر. بقيت عصبيه اكتر. ايوه عصبيه اكتر، وبقيت بفهم في الناس اكتر شويه. اوكي. عشان احنا كنا ورشه ابو حفيظه. يعني انا كنت جايه ابيض يا ورد، يعني انا كنت جايه. افتكرت حاجه لازم اعطاك لازم تحكيها فالناس هتفهم. قول لهم اللحظه اللي انا بعتلك فيها قد اول مره. اولا انا كنت خايفه منه جدا. والله تخاف منه. هو ملامحه كانت خضاني، وبعدين كان عنده اداء باسم سمرة كده اللي هو فاهم اللي هو اللي هو ايه تيتا عارف بتاع الفيلم بتاع تيتا رهيبه. فهو عنده اداء تيتا ده، فكان انا قلقانه منه جدا، فعمل لي فانا خفت اعمل له اكسب. واحنا قاعدين مستنيين اللي شغالين في الورشه. انتوا بتقابلوا بعض كل يوم؟ بنتقابل كل يوم بس بعيد. انا كنت خايفه منه. بس ما عملتيش اكسب. ما عملتش، وانا ما كنتش بعمل اكسبت لاي حد اصلا. وكان عندي يعني انا في مواعيد ناس بتكلمني فيها الولاد، والساعه 9 لا من بعد 9. يعني انا كنت شارب قوي زي ما قال الكتاب قوي، لان انا كنت بقى رهبات وكده، فانا عندي حاجات ما ينفعش نتعداها. وبعدين بعد ما اشتغلت بقى في الشغلانه دي، فهو الطبيعي اصلا احنا قلبين يومنا وبنشتغل في وقت غلط. وبعدين كنت مثلا اسمع شتايم او بتاع، فانا كنت اتخض واترب جدا، وبص لهم كده اقول لهم انتوا ازاي بتعملوا كده. فكان كل حاجه بالنسبه لي
يعني هو ستيل لما بسمع شتايم وانا ماشيه في الشارع بتخض برضو او قاعده مع، بس انا ايه كنت بس مثلا مش المفاجاه بتاعت زمان. يعني انا مثلا لما اتضايق من حد يا كلب اسمع لو حد اتضايق بمنتهى الحزم، لو حد اتضايق من حد جنبي اخره يقول يا حمار. بس ده في البيت ده اللي انت متعوده ولا في المطلق؟ ده اللي انا متعوده ان انا اسمع، لا ده انا متعوده اسمعه في محيط حياتي. أوكي. لما نزلت الشارع بقى واشتغلت وبقى الموضوع مش مقتصر على مكتب وموظفين، لا احنا في الشارع قطع غير بني ادمين بتتنطور في وشك. اتخضيت جدا في الاول. ورشه بغال هي البنت الوحيده، انا البنت الوحيده على قدك هناك صحيح 12 راجل. هما الاول كانوا 4 أو 5 وبعدين فجاه بقوا 12 وانا بقى ستيل البنت الوحيده. انا ما كنتش معاكم، فانا حاسس او شايفك اللي هي ايه بتكتب محضر الاجتماع. بص انا هقول لك انا كنت ولا انت مش دي. هقول لك انا كنت مين. شفت مشيرة اسماعيل في المسرحيه بتاعه عادل امام، اسمها ايه الواد سيد شغال. بابا هو ده. شفت في اخر المسرحيه كنت يا صلاه النبي يا صلاه ده دلوقتي ده انا مش دلوقتي، ده في نص سيزون 1. في نص سيزون 1 انا كنت من الاول اللي هو كده اهو، وبعدين فجأة بقى فاهم شحتة داخل لا واحدة تانية طب ايه اللي عمل التويست بقى؟ هما انا قاعدة مع بغال فعلا فاهم انت قاعد بقى، انا مفيش بقى الجو بتاع، انا كنت بشتغل في ديابة في امدي برضو ستيل كانت بتاعت عمرو دياب بقى، وبستضيف فنانين وقاعدة مع مش عارفة احنا موظفين في الاخر، فاحنا في مكان وعندي مواعيد وبمشي. لما رحت اشتغلت بقى معاهم في البرنامج مفيش مواعيد اصلا، مش حاجه ماشي، انت معاك ناس من الشرق ومن الغرب وشخصيات مختلفه باك جراوندز مختلفه ومش عارفه ايه، وبعدين هم كلهم عشان رجاله مع بعض، فهم بيتكلموا مع بعض عاملين حسابهم في انثى قاعده، فبعدين ان هم يحافظوا على الكلام ومش عارفه ايه. لا قعدوا كده او 3 شهور بس والله. بعدين خلاص بقى هم بيتعاملوا بطبيعتهم جدا وانا في النص خايفه جدا انتوا بتقولوا ايه يعني فاهم. بس بعدين يعني لما نزلت بقى الشغلانه خلاص بقى فهمت بقى ان انا ما بقتش اتفاجئ خلاص بتعامل ازاي. لا بقيت عامله زي اقول لك برضو مثال تاني، انا بحب المسرحيات محمد صبحي في تخاريف اللي هي نصي ما بقاش زي نصي يعني للتقطين يا مرسي للتقطين يا مرسي. فانا كنت بخش لهم كده، يعني الاول كنت شخصيه عامله كده، بعد كده بقيت مين اللي ما عملش يعني فاهم، بخش مين اللي ما اصطبحش عشان اصبحه عشان ما تعصبش عليكم، يعني مين ما كتبتش ليه. شو كان بيعمل واجب بجد يعني، كان بيسلم حاجات في بعضها طول الوقت. كان ديديكيتد قوي، كان بيحب شغله. هو لسه زي ما هو بيحب شغله. انا كنت ايه ما تقلقنيش عليه ما تتكلمي بقى. كان بيحب شغله جدا وكان بيتعامل مع دليل ابو حفيظه ده ان هو ابنه اللي ما فيش كلب يمد ايده عليه يعني فاهم. يقول لي انا اللي عامل دليل، فايوه ماشي طب ايه مشكله، ايوه الدليل يعني ايه اكرم ما بيديش للدليل حقه. هو انت بتقول ايه؟ هو لسه زي ما هو دليل ايه اللي ما بياخدش حقه؟ ايه ده ما فيش حاجه اتغيرت. ايه يا ولا انت بتقول ايه يا ولا؟ يعني بيحسسني ده الدليل ده هو اللي عامل الحكايه، بيحسسني انه ايه، ان الدليل ده ابنه اللي مظلوم وسط اخواته، حصل وده مش حقيقي. الطفل الوسطاني لا والله كان حلوه. بص برضه الكلام ده من 2013 يا اسطى، احنا على هذا المنوال. بس انا كنت ساعتها صغير يعني، كان حقيقي وقتها في دماغي. لما كبرت بقى في الشغلانه لسه متضايق. لما كبرت بقى لسه متضايق، حسيت ان انا حسيت انه فعلا عندي حق. بس كنتش بعرف اكتب حاجات كتير، فما كنتش عارف كل مهارات الكتابه. فانت اكرم انا قفشت سايب الدليل ماسك في سكتش، ترى السكتش صعب فشخ، مهم لازم يمسك في السكتش. ايوه صعب. وبعدين احنا يعني هو كان بيتعامل ان اكرم عنده خيار وفقوس، ما في الاخر برنامجه ده حقيقي. هو لو وقع ده في وشه هو هيقولوا شيكو عامل دليل وحش، لا هيقولوا ان البرنامج فيه حاجه وقع فاهم. لا هو كان بيتعامل بقى يعني، كان هي دي الحته اللي بقى، وانا كنت بضحك جدا طبعا من ظهره، وانا اول مره اعترف له، بس انا بضحك قوي وبتريق عليه قوي لما كان يقول لي دليل مظلوم. دليل ايه يلا ما تقرفناش. انا كان عندي بلاوي. انا كان يعني انت فاهم يعني ايه بنت بتلم ورا كل دول، بتلم 12 واحد عشان يدوا الواحد، والواحد ده هيسلم ل2 انتاج واخراج، وانا المفروض احل كل دول. فانا كنت في النص انا
طبعا كنت بقع من طولي طبعا. لان انا كان بيبقى عندي ستريس فظيع، عايزه اراضي الكل. كنت بتاكلي كتير معاهم بقى؟ ما باكلش، انا كنت شبه الخله دي. كان وشي ابيض، باكل غلط جدا، في مواعيد غلط جدا، بنام غلط جدا. كنت وصلت ان انا بقيت 58 كيلو وانا طولي 169. ايه ده ليه كده؟ لانه ما فيش نفس، ما انت عندك كميه ناس عندها مشاكل عايز تحلها، فانا كان نفسي مسدوده بعد عنك. تحس ان الدليل نفسه مظلوم. في ناس مثلا كان عندها انها نفسها تمثل، وفي ناس يعني مش راضيه بكم المشاهد اللي بتاخدها تمثل فيها، وفي ناس حاسه ان اكرم ما تمثلش. يعني شيكو طلع بس في مشهد واحد تقريبا في كل بتاع. كان بيعمل كده حاجه يعني. والله المشهد الوحيد اللي قرروا يطلعوني فيه قلت هطلع معاهم. رزق الله حسبي الله ونعم الوكيل فيه في اي مكان. ما صدق لقاني عشان انا ماليش ماسكه هناك وقاعد وساكت. قال لك تعالى طلعوني في دور شحات، قال لك طينوه من الارض. جابوا طينه من الارض ودهنوا على وشي. ايه ده ليه كده؟ انا يا ولاد يعني ليه؟ هو اساسا تشوف العيال هيموتوا ويمثلوا ما بيبصلهمش. اللي مش عايز تعالى لي بقى طينك انت. فده المشهد اللي بس شيكو عمله الحقيقه على اكمل وجه، ستظل يعني بصمه في تاريخ السينما طبعا. فانا ما كنتش من ايجيبت، انا كنت مخضوضه، عارف انت. بعدين شالوا بقى النظافه دي وبقى الجلخ بقى جه. وعندي سؤال مهم، لو خلفتي بنت هتربيها زي جيلان الاولى ولا زي جيلان الحاليه؟ الاثنين يعني. اصل البنت هتبقى مجنونه طبعا لان انا امها وعز ابوها، احنا شفنا ابوها. فطبعا دي هتبقى شخص غير سوي بالمره. شخص مش عارف هو مين او عايز ايه، مين ابوه وامه بالظبط. لان احنا 10 في البيت، احنا مش 2، احنا جوزائيين. فهي هيطلع فيها الاثنين، وانا اتمنى تطلع شمحطجيه اكتر من ان هي تطلع ديسنت يعني. يعني عايزاها تطلع بنت مخلصه كده. والله تكاثرت الاقاويل ويعني بحب اسم فريده وامينه حلو يعني الاسماء القديمه مش حلو يعني تنفع الاثنين والله. يعني تنفع الاثنين، تمشي كده وتمشي كده، ما لهاش علاقه بجايلين فاهم. يعني مش عايزه اسميها سهاندا، مش فارق. مش باكي لا باكي دي اختي خلي بالك. بجد والله ما اقرا الورق اللي جاي والله دي ده اسمها باكي نام ويقولوا لي يا باكي. انا عارف رزقك. انا اسف يا استاذ باكي، انا اسف والله. لا احنا اسمائنا تاخد بالك دي تيجي تكسر الاستوديو علينا. لا انا اسف والله. ده باكي نام، امي رندا، جدتي ماهي. الله انتوا منين؟ مدينه نصر. شفتي نصر اصلا. لا جدتي مصر الجديده، وخليني احط 1000 خط تحت مصر الجديده لان عز بيقدس مصر الجديده. عز انت بيذلني ان هو مصر الجديده ولا مدينه نصر اصلا. ده في بينا بيقلب بخناقه احيانا يعني. ايه هو؟ انا من مصر الجديده، انت من مدينه نصر. ايه ده في ايه؟ انا من الويد. انتوا عارفين الموضوع ده؟ يعني المدرسه عنده بتطلع رحلات لمصر انا عارفه عشان يشوفوا الحضاره. انا مدرستي كانت مصر الجديده وبيت جدتي مصر الجديده، فده شفاع لي عنده. بس هو بيتعامل معايا ان انا من مدينه برضه. يعني هو التنسيق بتاع عز ما كانش هيقبلك لو جدتك مش من مصر الجديده. حاجه كده يعني مش فاهمه يعني التعالي ده جايبه منين. بس انا تمام يعني انا مستحملاه، خلي بالك لانه جوز. بس مش هنقول على حاجه وحشه لا. طيب احنا هنكلم المذيعه ولا هنكلم الممثله ولا هنكلم اللي كانت بتكتب؟ لا مش جاب الانسان الشباب. نتكلم شباب ادمين، نتكلم مهن. انتوا شغاله مذيعه، كنت حاسه انك ينفع تبقي ممثله ومشهوره والناس عارفاك انا كنت عايزه ابقى ممثله وتحلقي قرع انا كنت عايزه ابقى ممثله. اوكي. وبعدين ابويا فضل مش موافق 24 سنه. وبعدين بعد مده كافيه انه يفكر حاجه بسيطه يعني. الحمد لله. وبعدين اقنعناه بعد 24 سنه. في النص بقى بس المشكله قلت له في النص انا غفلته انا في النص دخلت اعلام علشان اتسرسب منها. ما هو قال لك بقى ايه، ما في مذيعات كتيره جدا بقوا ممثلين، فهو برضو صايع. قال لك انت عايزه تخشي اعلام علشان تبقي ممثله وانا غبي. فالمهم اقنعته. هارش برضه. قال لي طيب انت هتخشي ماركتينج مش اذاعه وتلفزيون. مضيت اذاعه وتلفزيون من وراه. يلا. بس انا كنت شاطره جدا في الجامعه، فما كانش عنده عين يقول لي حاجه على حاجه. لا شاطره اللي هي الثانيه على الدفعه وبتاع الرابعه على الدفعه. فكنت بحب اعلام. انا بس بنسى مش فاكر صح ولا غلط، بس انت دلوقتي كمان بتدي محاضرات في الجامعه دي.
كنت بدي في 2018 وكنت هدي السنه دي، ولما جالي المسلسل اعتذرت، مع ان انا اللي مكلماهم ان انا عايزه اروح لان انا بحب التدريس جدا. ايوه. وده جزء من شخصيتي مش شبه الجزء اللي هو الشمحطجي برضو، عشان كده انا جوايا حاجات كتير. لما اتخرجت بقى واشتغلت في دياب FM، وبعد كده اكرم شاف الفيديوز بتاعتي انا وبكري اللي هي اونلاين دي، وقال لنا ما تيجوا انا بعمل برنامج وبتاع. ساعتها بابايا تقبل التمثيل في اطار برنامج سكتشات بقى وبتاع برنامج، فقبل، والبرنامج كبر وبقى ابو حفيظه وكذا سيزن وبتاع. في النص لما جالي مسلسل جالي سمكه، فالراجل هيقول لا ليه وانا بقى العب انا لابسه ديل يعني، واخد بالك ازاي؟ احنا اصلا في حته بعيد. انا فاكر ده جدا. وبعدين يعني تطورت طبعا الحاجات الى انها بقت قرعه طبعا. وده حاجه يعني وسام طبعا. القفا جالي قبل القرعه وقبل السمكه تقريبا، مش فاكره. قبل السمكه هو اول حاجه القفا. كلب بلدي كنت بصوره تحت كوبري 15 مايو. كان مشهد كده كلمني احمد فهمي قال لي بصي احنا هنعمل مشهد عايزينك ضيفه وبتاع. اتبسطت قوي يعني، طلع في فيلم يعني. وما كنتش سالت اكرم يعني، ما كلمتوش مع انه في نفس الفيلم. انا قلت هعمله مفاجاه. فرحت وربنا كان مسهلها قوي، كل حاجه مشيت بسرعه جدا في القفا. بس انا ما كنتش عارفه انا هيحصل ايه يعني. انا فاهم ان انا هقول جمله وانا مذيعه، فقلت يعني ما اسهل هذا يعني. عملتها كتير قوي. مسكت المايك ومنتهى فاهم الشموخ، وبعدين لقيت في واحد هلف كده 3 متر قام مديني على قفايا، فهو ضربني ضرب. جو بقى اللي هو مدير التصوير بتاع ابو حفيظه جوزيف لويس كان بيصور مشهد تاني فوق الكوبري، فشافني من فوق جري. بتعملوا فيها ايه؟ تضربوها ليه؟ صحيح بنصور مشهد وهي الوحيده اللي قبلت. قلت لهم انا ما قبلتش، انا ما كنتش اعرف انا الوحيده اللي قبلت. انا ما كنتش اعرف يا معلم انا هتضرب على قفايا، بس انا كان شعري كات يعني كان باين. انا رقبتي طويله، فتخيل قفايا عامل ازاي. طب معلش حاجه قد كده فرقله، خد بالك ازاي. فانا قفايا ده اترزع 3 مرات، 3 رزعات من 3 زوايا. لا هي نفس الزاويه بس كان بياخد فورسيفتي. خد بالك انت طبعا مبسوط انت فورسيفتي فاحنا خدناها فورسيفتي. فانا ورمت عشان السيفتي، وانا عشان ما سالتش كفايه. انا كنت اكسايتد بفكره ان انا همثل في فيلم، فما فرقش معايا التفاصيل. طبعا الحاجات دي بتخليني اعيط بالليل، انا بقولها لكم يعني عشان احنا بنهزر بس طبعا الحاجات دي في جوه لا مؤلمه طبعا. طبعا عيطت وزعلت جدا. انا ازاي عملت في نفسي كده؟ انا اتهنت. اصل انا ما روحتش انا ما مثلتش. اصل هو مش حاجه في دور. وهل يعني كان لو حد غيري اكس عملته كان فرق او مفيش حاجه؟ ما عملتش حاجه، انا ما مثلتش. يعني اقول لك ان انا اتبهدلت في موضوع السمكه ده، بس في الاخر رد فعله عسل. انا بحبه واتشرف بيه. القرعه نفس الحكايه، انا مبسوطه ان انا عملت الدور ده جدا. لو اتعرض عليا تاني هعمله. الدور ده عالمي، بحبه وأثر والناس ضحكت وكان لطيف وبتاع. انما لو هقول لك مثلا انه حاجه زي دي لا اتشرف بيه. ده حقيقي. انا ما عملتش حاجه، انت جبتني ليه دونا عن خلق الله كلهم؟ قلت لي عايزك ضفت ايه اذا كنت انا ما اتشفتش، ما كملتش ثواني على الشاشه. فاقول لك انا جوايا عيطت وانهارت طبعا. بس انا احب قوي الجمله بتاعت احمد حلمي بتاعت كل نفسك قبل ما الناس تاكلك. انا الحق اتريق على نفسي هجيب سقفها، فانت مش هتقدر تتعلي عليا. فده علشان حفظا لماء الوجه. بس انا متضايقه بتستخدمها في ستاند اب. اي ستاند اب ده شقاء في شكل ضحك. واحنا كلنا حياتنا كلها قرف، بس احنا حسب انت وجهة نظرك تحكي القرف ازاي عامله ازاي. فانا ممكن اكون شخص متصالح مع نفسي وبحب الضحك، فانا هاخد القرف ده احوله لهزار. او انا شخص كئيب ونكدي جدا، فانا هخلي الدنيا سودة. فانا بحمد ربنا ان انا بعرف احوله يعني. طب تعالي بس ناكل الاول كده، عشان انا عايزين بس نحكي مسكي بعد مع بعض يعني عشان يبقى عيش ورنجة. تحكي للناس كده ايه حوارك مع الرنجة؟ ربنا يخليك. ولا اي حاجه، كنت بحب الفسيخ جدا، عمري ما حبيت الرنجة. الله. دوي يقول لنا رايك كده. انت رجعت في كلامك كتير قوي. ما جالت تصمم من الفسيخ فاحتاجت للرنجة. كلت بتاع كيلو الا ربع دي من فؤاد.
فؤاد مين؟ واحد في وسط البلد جامد فشخ. لا من الويل عادي بس حلوه. كلت كيلو الا ربع فسيخ. سمكه يعني مش فاكره بس كلت. وايه سبب بقى ان جالك تسمم؟ الكيلو الا ربع طبعا يعني فضلت ارجع بقى يعني مش ذنبه يعني. لا ما الناس كلها تمام، انا اللي فضلت احش زي الحمار فتعبت. كيلو الا ربع ده يعني حاجه ضخمه بالنسبه لحاجه معفنه. تعبت قوي ما تزعليش مش انا اللي جبت. خلاص. المهم بعد بقى ما قرفت منه من ريحته بطلت، بقيت اعتبره معفن زي ما الناس بتقول، مش ده اللي انا كنت باكله. اتغيرت جدا يعني، ازاي انا كرهته كده، بس غالبا انا قرفت خلاص فما بقيتش اعرف اكله. حد كنا عنده في البيت مرة جاب حتة رنجة كده وقطع عليها بصل أحمر مش أخضر ورشة زيت كده. أنا قلت أكيد ده حاجة طعمها حلو، مدلها فرصة، اكتشفت إنها حلوة قوي، فبقيت بحب أكلها طول الوقت في أي مكان في أي وقت وهو يشد. الساعة 2 بالليل واقفة على المطبخ هو أمريكا يعني مش واقفة فوق المطبخ وماسكة رنجاية مش سايباها بتهنها. هات منديل. حد يسأل حد ولا هناكل؟ لا حسسك ما شاء الله خلصتي. انا بعيد قوي، انا بعد قوي لطيف. ايه قول وانا هقول. حاضر اول ما تخلصيها لا براحتك. هرد يعني. ايه اكتر حاجه بتحبيها بعد الرنجة؟ ممبار. كبده مخ بشاميل. حاول تغمض عينك وهي بتقول وفجأة بص لها. العكاوي مؤخرا فاهم. مين بيجا بتكلم عن قضايا سياسيه، لها الجسد قضايا سياسيه بس كلامها دي كوميديا. هي دي كوميديا. انت ما رحتيش محل حلويات؟ مش حلويات اللي هو فاهمه حلويات البطن. ما قربتيش هناك لسه؟ رحت حبايب السيدة. حلو. حصل ايه؟ ما حصلش حاجه بس ما عجبنيش. لاني اكلت. انت تفهمي والله العظيم انت جميله، خلي بالك. انا ما عجبنيش الطحال، شيء لا يمكن احطه في بقي تاني. صحيح. عجبتني لحمه الراس. لحمه عاديه. لا بس هي لحمه شويه. هي لحمه فما حسيتش بحاجه. عجبتني. لا ما عجبتنيش. لو ما كلتش طحال مش هاكل فش. شوربه الكوارع كنت اتمنى تكون احلى من كده، ما كانتش حلوه قوي. هي وحشه عندهم برضه، وحشه عندهم. بس في واحد اسمه فرح بيعمل شوربه كوارع حلوه في المهندسين. فرح في المهندسين دوار فرح. العكاوي كلتها في بيت واحده صاحبتي يعني عظيمه، مش عارفه ازاي انا ما كلتهاش. فرح ده بيعمل ايه تاني؟ فرح بيعمل سجق حلو قوي بيعمل شعريه باللبن. ما بحبهاش. ايه ده؟ مع اني بحب الحلويات قوي بس انا ما بحبش الشعريه باللبن دي ابدا يعني. اموت في اسمها ايه البليله. بحب البليله جدا بس الشعريه باللبن عمري ما حبيتها، ولا الشعريه بالسكر خالص، ولا رقاق باللبن. حتى لما باكل فطيره سكر ما يحطش عليها ولا لبن ولا كاستر. اخبارك ايه مع الاختراعات الجديده بتاعت الاكل؟ بص انا من ساعه ما اتجوزت انا قطعت مع كل الحاجات اللي بحبها لان عشان احب عز بس بحب. انا متجوزه واحد ماشي على دايت امينه شلبايه يعني راجل بياكل اكل صحي جدا، بياكل مكسرات. خلاص بياكل مكسرات لما بيجوع بين الوجبات. بيجيب جريك يوجرت يحط عليه معرفش عين جمل. السكر اللي بيشربه ستيفيا مش سكر عادي علشان التخن. الغدا سوتيه او سلطه جنبها لحمه او فراخ مشويين. فلما تيجي تديني بقى المساحه ان انا اطبخ واعمل نفسي اكل، ما اعمل ايه لمين يعني؟ فما باكلش. لما هو بيبقاش موجود بقى مسافر بتاع، لو رحت عزومه باكل. لو نفسي هفتني قوي على حاجه اكلم الدهان مثلا اقول له بعت لي مثلا بطاطس باللحمه، ما انا نفسي وحشتني الحاجات. حتى البطاطس في الاير فراير دلوقتي يعني هي طعمها حلو بس في الاخر احنا ما بنعكش. مشكله ان هو لسه كان بحكي له بيسالني دايما سؤال بيقول لي مش حاسه ان انت احسن، وشك رادد وصحتك افضل؟ قلت له لا. طبعا ده احنا كلام افيه. الافيه مش افيه، انا مش حاسه بفرق. بلس اني ما بخسش.
انا مش حاسه ان انا مثلا انا مع الاكل ده المفروض ابقى في رفع هدى المفتي. انا عادي يعني زي ما انا مفيش حاجه، انا زي ما انا زي ما انا زود كروان مشاكل، انا زي ما انا يعني مفيش حاجه بتفرق فاهم. استسلم فوق دقيقته صحيح. يا ترى افتح ما بتغيرش. عارفه انه من عندنا ركالة الويل، ركالة الويل ركالة السوي لازم تحصل. مين الشيف بتاع المكرونه بجد؟ ده عربيه مكرونه كده بتخدم على القهوه اللي حواليه. طب وابو ايمن ده انت تعرفه؟ انت سمعتيها ايه؟ ابو ايمن لا الاولاني بتاع الشيف بتاع المكرونه، الشيخ بتاع المكرونه. وبطاطا. مين بطاطا ده صاحبه انتيمو. انت عارفه؟ لا هو عارفه، هو اللي يعرفه. انا ما اعرفه. ماشي. ركالة السوق انت حضرت ولا لا؟ عشان يكون بطاطا هربان يسالوني عنه. ركالة الويلي لازم تحضر. ايوه ركالة الويلي لازم ركالة الويلي ده من عندنا. لا ده جامد. لا بس انت انا عايز اسالك سؤال، انا اسف يعني هقطعك في الحته دي. انت بتعرفي تجيبي اللازمات الصوتيه بحب بشكل دقيق جدا، بسم الله ما شاء الله الله يعني. يخليك. ودي حاجه في الشغلانه صعبه على فكره، مش سهله خالص. بتضحك على ايه؟ مش عاجبك؟ الله يخليك. صح انت مش حاجتي. لا معلش مقادير دودي دايما. الله يخليك. اقول لك ايه، بتبسط قوي لما انا بعمل حاجه الناس بتتفاجئ ان انا عملتها حلو. يعني من ايام ابو حفيظه برضو كنت مثلا النهارده هنعمل فؤاد وعتريس، النهارده هنعمل النمر الاسود اللي هي وفاء سالم انا بحب جدا فكره. مش فاهم، انا عندي قناعه ان ريهام سعيد بتقلدك. انت فاهم والله العظيم مش بهزر. يعني انت بتقلديها بطريقه، او مش بتقلدي، انت بتستحضريها بطريقه متقمصها يمكن. بص انا فاكره يوم ريهام سعيد ده انا بعتولي قالوا لي هتعملي سكتش بتعرفي تقلدي ريهام سعيد؟ قلت لهم ما اعرفش، كنت عند الكوافير فقالوا لي جربي، ففتحت لها فيديوهات وقاعده قدام المرايه وقعدت اجرب اعمل حركاتها، فقلت لهم غالبا بعرف ان شاء الله. فرحت عملت لهم قالوا لي انت عارفه تجيبيها، فقلت طب هشتغل عليها بكره يعني. فانا بحب قوي احس الاحساس ده اللي هو اشتغلي على حد عشان تقلدي، دي حاجه احساس تحفه. طب بقى كان نفسك تقلديه ما عرفتيش؟ نفسي اقلده وما عرفتش. لا ما نفسيش اقلد حد. هو انا مش بقلد حد، بفكر انا عايزه اقلد مين. ولا ما بيطلب؟ انا لا يعني لما بيطلب ده لما كان في البرنامج، بس انا في حياتي لما بقعد مع شخصيه والقطها بتبسط قوي ان انا لما بلقطها الناس بتحب لقطتي ليها. يعني انا بقلد واحده صاحبتي مثلا اسمها داليا، فداليا دي مثلا بتتكلم في نص الكلام، هي عندها بتفخم الكلام شويه فاسمها دودز، بس انا بقول لها دودز عشان هي بتملى بقها لا هي بتفخم الكلام. ازاي؟ فانا اول مره يعني وضحي. احنا هنسال داليا دلوقتي رايك ايه في جيلان؟ جيلان مش هكمل. جيلان لا مش بتفخم الحاجات، ما انا بقول زيها يعني. لا تقولش كده ايه؟ جيلان اوكي فش جيلان عادي براحتك. دودز يعني مثلا تقول لك بحبه قوي والنبي الله. فهي عندها دي، فانا بحب في دودز. فانا اول مره قلدتها العز ضحك جدا. شبه اللي في تقاطيعك. لا مش بالظبط. لا مش بالظبط. لا دودز عندها طريقه انا بحبها، وكنت خايفه تكون بتقفش يعني، عارفاها من زمان بس ما اعرفش هتتضايق ولا لا، فطلعت لذيذه وبتتريق على التريقه. يعني تقولي والنبي هي اللي بتقول. في ناس قلدتيهم يعني ما حدش يتخيل يعني مين يفكر انه عايز يقلد هنا الزاهد. هي اللي طلبت دي بقى بجد؟ هنا بس يا جايلين. بس انا ايه ده شاطره قوي. اعتقد ان هي دلوقتي انا بحبها يعني. انا بحبك وانت بتقلدي هنا ازاي بجد. بس انا حاسه انها بقت بتتضايق شويه، مش عارفه ليه. شكه معلش. لا ده هي طلبت. ما هي طلبت واحنا بنعمل فيلم الغساله حاساها ندمت شويه. اوكي عندي احساس انها ندمت. بس لا شيرت لك وقتها ايوه بتشير جدا وقالت لي صح صح بتكلم كده بعمل كده وبعدين قالت لي بقيتي تنكه قوي يا جايلين، بقيتي تنكه. قالت لي ما بخدفش. قلت لها بتخنفي. اكدب عليكي تخنفي انا ما بخدفش. بس ما اعرفش يا رب انا ما تزعليش ابو سيدك. لا خالص والله العظيم احنا بنحبك وجايلان بتحب. بس بحبها بحبها كده. بس انت ما بتروحيش لتقليد رجاله كتير غير عمرو اديب؟ لا والله رجاله اللي بعرف القطه فيهم. يعني مثلا كنت بقلد قريب المسلسل بتاع قصة الأمس كان فيه إلهام شاهين وميرنا وليد، وفي النص مصطفى
فهمي فاهم. فكان بيقول احمد الشيخ، هو عنده طريقه كده، عنده لا مصطفى فهمي. فهو بس انا جبت بس الحته بتاعته اللي هي كده احمد الشيخ، هو دايما بيقول احمد الشيخ. في اي بقى تدريب بتعمليه للحاجات الصوتيه دي، ولا بالنسبه لك هي دي اتولدتي تدريب بيها؟ لا انا هضرب يعني تقعدي مثلا تتفرجي عليه فتقولي هو بيتكلم من المنطقه الفلانيه فانا عايزه اجرب، فتلاقيه ما جاش لا هي ولا بتبقى قاعده، هي بتبقى قاعده طيبه زي كده. ايوه خلاص، فبنتكلم، فانا في النص بقول لك فلان قال كذا بس قلتها بطريقته. اوكي. هنا كلنا بنكتشف مع بعض ان انا بعرف اقلد فلان، انا مش عرفني. اوكي. هي بتطلع بالصدفه البحته. انت معانا يعني. فممكن بتبقى مع مامتي، ممكن بقى انا بعمل حاجه معرفش انتوا متخلفين زي ولا لا. في العربيه ان شاء الله لا. انا في العربيه بكلم نفسي طول الطريق وبتخيل حاجات. لا مش مش طب بتخيل ناس. بس اقول لا احنا بنبقى نايمين طول الطريق. مش بتخيل ناس، بتخيل موقف ان انا بتكلم فيه كده وبخترع شخصيه. ايوه. ممكن وانا بقول الشخصيه دي ناس فاكراني بقى بتكلم في التليفون، فوانا بقول الشخصيه دي بتطلع حد انا لسه مقابلاه، فاكتشف ان انا بعرف اقلده برضه. يعني ممكن انت بتبص لي كده ليه؟ مش عارف. انت فاهمني؟ لا يعني مثلا واحنا في العربيه سايقه، فمثلا الاقي نفسي بقول ايوه طب والله دي فكره حلوه، فاقول والله دي شخصيه لذيذه، في مين بيتكلم كده، دي ممثله ولا طب ما اعمل ايه، دي الطنطات اللي بقابلهم الحوار ده داير على الدائري، كلموا معايا الجواز. كلموا معايا الجواز، فاقول والله طب ما تجربي، هتخسري حبي وعيشي وبستي، عارف الحاجات دي. ففجأة بيتولد سكتش على الدائري. طبعا فاهم؟ بس هو جلي او امتى او فين انا مجنونه، انا بتكلم في لوحدي في العربيه فبخلع حاجه. ممكن مثلا اكتب اغنيه والحنها في العربيه برضو، فبفتح الريكورد ده ابعت لعز اقول له في حاجه جت كده، مش شرط تبقى حلوه، بس انا ما اعرفش ليه في العربيه ذهني بيكون صافي خالص، فبيطلع حاجات ممكن تبقى غنى وممكن تبقى تمثيل وممكن تبقى تقليد، على حسب بقى احنا وطريقنا. انت ورزقك. انت وطريقك. طب وانت جايه في حاجه حصلت النهارده؟ لا كان جنبي عز، طالما انا مش سايقه لوحدي ما انا باخد ودي معاه. لا هي بيجيب ناس تقعد معاها. اوكي. فالناس دي بيعملوا شغل. يعني انت مشكلتي بتطلعي افكار من الزهق. ساره وايه كنت بقول ايه في الفيلم؟ ساره يعني انت الفيلم اللي انت مثلتيه ساره وسمير. كنت شايفه 2 مش موجودين اسمهم ساره وسمير. انا بقعد مع ساره وسمير في العربيه. كنت عايز اسالك سؤال بجد بقى بعيدا عن اللعبه. ايه اصعب حاجه في دخول بنت مجال التمثيل في مصر؟ الرد على طول نسيت ان في كاميرات. اصعب حاجه قول السؤال تاني. لا انا بحاول اجيب الاجابه بس بشكل ينفع للناس، ينفع اقوله. اصعب حاجه بص انا بساعدكم في المونتاج، بس ممكن اقول لك اصعب حاجه ان انا اوصل للي انا عايزاه من غير واسطه. ده يعني ده بنات وولاد ورجاله يعني مش مقتصر على كده في اي مجال على فكره، مش في التمثيل بس هي الفكره انه مش هقول لك بقى عشان الضوء متسلط اكتر فالناس لا هو كده لازم يكون لك ظهر في الشغلانه عشان تتسند عليه، سواء كان حطيت في مشكله حد يلحقك او ان انت نفسك تطلع درجه زياده فحد يزقك. اوكي فاهم؟ هي بس مع البنات بتبقى ارخم شويه من الرجال. انت كذكر على راي جوزي يعني رخيص حبيبتي سوري يعني الراجل قاعد مش عارف ارد. اتكلم ان الذكر ده شخص عادي يعني، فاهم؟ اكله شربه دخله حمام ما دخلوش نايمه على الارض مش مشكله، بس البنت لا يعني انا كبنت ما استحملش ان انا يبقى ماليش مكان اغير فيه هدومي وحد يكلمني بطريقه مش كويسه فانا ما اعرفش ارد، اذا انا متربيه قوي فانا مش هعرف اتكلم معاك، حد بيقلل مني فانا يعني لو بنت واوريدي يعني متحفظه شويه ودخلت في اي مجال مش بس التمثيل وملهاش ظهر بتتهرس. انا ماليش ظهر، ما تهرستش الحمد لله. هو انا ربنا سهلها معايا انه وقف لي ولاد الحلال. واعتقد لو كان ليا ظهر كان زماني بقيت في حته تانية خالص، اعلى كتير. ايه الحته اللي انت نفسك تبقي فيها اصلا؟
لا يعني ده يعني بجد. بطلة بدري عن كده يعني. انا متخيله لو ليا حد اكيد كان ممكن يسهل عليا خطوات كتير. بس هقول لك برضو دي حاجه وهي بجد وانا مؤمنه بيها، انه الكنز في الرحله. يعني انا مبسوطه انا مبسوطه بالخطوات، ومبسوطه بالناس اللي قابلتها، ومبسوطه بان انا في الاخر لما هاجي احكي لما ابقى في مكان اعلى انا شقيت قد ايه. عارف الحاجات اللي بتاعت طبعا. انا فضلت واقف قدام بيت محمد سامي طول الليل عارف الحاجات دي لحد ما نزل الجزء التاني. فانا احب ان انا لما اكبر سواء كان عندي ولاد او طالعه في التلفزيون او بتكلم عن حاجه، لا انا شقيت فاتكلم عن المشوار ده انا شقيت. ما جاتش سهله. انما جت سهله دي انا ما يشرفنيش انها تيجي سهله. ما اتبسطش. انت شايفه ان انت مظلوم؟ لا انا مش مظلومه، انا كان حظي هيبقى افضل لو ليا ظهر. بس انا مش مظلومه اصلا، انا ما اتظلمتش في حاجه. انا يعني انا بقول لك هو الواحد بيبقى حظه احسن. انت مثلا لو بتشتغل في مكان والمدير خالك هيبقى زي وانت مالكش حد. لا طبعا اي مكان. لا اشتكي لامي فلو عمل حاجه اشتكي لربنا يا معلم بقى هنا. لا انا بتكلم على خالي. اشتكي لامي فانا هنا بشتكي لربنا بقى. هو ربنا اعلى من الكل بقى. فهو اللي بيحل لي مشاكلي. خلاص ما تعيطوش. فلا انا بقول لك دي اصعب حاجه الظهر. اوكي. مين الستات اللي بتضحكك؟ لبلبة. عبلة كامل. طبعا. لا بقى اقول لك اختيارات يعني مثلا. لا بلاش اختيارات عشان لا ما تقلقش. ما تقوليش يعني اختيارات. سعاد يونس في حاجات وحاجات ولا في المطلق؟ اكتر حاجه بكيزه وزغلول، وفيلم كان اسمه المجنون كنت بحبه قوي. كانت هي طالعه بتحب حسين الشربيني جدا وصباعها اتكسر خدها ومسكها كده وداها للدكتور وقال لها سلامتك انا بقى مش قدام عايز ساعات. لا مره مش فاكره ايدي اتجلطت ده حاجه مهمه جدا وبتاع، وخدني الصيدليه وكنا عاملين زي فيلم مجنون بالظبط. ليه كده؟ مفيش حاجه صح. ما حصلش حاجه بس ايدي تتلوث يا معلم مش مهم. يعني ياما وقعنا عادي. بس هو بقى بتدين وحاجه يعني. هو مين فيكم بيكبر الموضوع اكتر؟ انا طبعا بقى على حسب. لا هو ساعات برضه ولا طيب المواضيع اللي على تصنيف؟ حسب المواضيع. بس احنا اتنين بنكبر المواضيع. يعني احنا اتنين مش بناخد الحاجات لايتلي كده. يعني مثلا لو تعبانه او هو تعبان لا ده حوار. بتروح طوارئ. ما بتهدوش يوم يعني. يعني امبارح كانت هتحصل مثلا. امبارح انا تعبت فانا عادي بالنسبه لي مش هبقى كويسه. هشرب ايه شوربه ابقى تمام مش مهم. الدول ينسونا هتبقى كويسه. هو بقى لابس ومستعد بقى ان نازلين مستشفى. فيعني لا انا ممكن لا لو معاه بقى بتوتر جدا وبقلق وبفكر في اسوأ حاجه. لو حسب الحوار مع مين التاني هيكبر الموضوع. استنى انت انا اكبر لك احنا الاثنين بنكبر الموضوع الصراحه. اوكي. بس حاجه كويسه يعني مهتمين يعني مش سايبني زي الكلب. صحيح رميني في الشارع. طب هالة فاخر بتضحكني طبعا. اوكي طبعا. هالة صدقي بتضحكني زمان اكتر. عجبني دور صفصف فشخ ضحكني جدا. بس انا في مسلسل اسمه الستات بحبه لها قوي بالذات بحبه جدا. كانت متجوزه محمود ياسين وهو كان فاكره كان هو في جريدة وكل شوية تخش له إيمان وبعدين في عبده وبعدين علا رامي. ده اللي عبلة كامل كانت برا. اوكي طبعا كانت سكرتيرة. بس ده كان فيلم. سعاد نصر طبعا الله يرحمه. الله يرحمها بحبها جدا. معلش ايه حركة المسرح. وانا كنت اشتكيتك يا أمه. افتكرتها. سهير البابلي طبعا. سعاد نصر وسهير البابلي جدا بقى جدا. سهير البابلي انا ساعات بحس ان انا فاهم منها لما بتكلم بطريقه معينه. لا دي الجوز القعديد كان عندها فيديو كده ساعات بحس نكدي على جوزك. عندي ساعات ليه ما اقصدش انت بس اللي في كده قاعده بتتقال ان البنات دمها مش خفيف. ما اعرفش والله دي مقوله غريبه جدا. لا مش غريبه انت عارفه ان البنات دمها مش خفيف. طيب هو الصراحه بتنسي ان انتوا صحاب باين. وعارف كل حاجه تقرف. ايوه البنات رخمه جدا ودمها تقيل في المجمل. بس في قله مندسه دمها خفيف. وانا اتشرف بان في ناس بتطلق على ان انا دمي خفيف في وسط الكلام ده لانه ده بيساعدني بقى. يعني في الستاند اب انت دايما مستني ان البنت دي ارخم واحده. فلما بيتبسطوا ببقى انا في حته تانية خالص. طبعا. فطبعا ده كريدت ليا فظيع. ودايما عايز يقول لي كده دايما البنت بتبقى واخده بونت مختلف لو لذيذه.
صحيح. مش كتير بتبقى لذيذه. اللي في عندك باتنين اصلا دي ضحكت وبنت، فيلا نضحك بصوت عالي قوي. ايوه بس ايوه شاطره فعلا انت بتعملي ده بشكل يعني انا حضرت لك بجد. طبعا هو جه ده جه سودن سيتي صح. جيت. ايوه صح ده دافع بقى. انت دافع. نسرين امين كمان بتضحكني جدا. لا بس انت شاطره جدا جدا وبتضحكي فعلا زي الولاد يعني فاهمه اللي هو يعني ده حاجه تشرف شرحها له ولا بتضحكي زي الولاد اللي هو اللي في طالع مظبوط. الماتيريال بتاعت الجواز خلصت ولا لسه بتستخدميها؟ يعني ينفع نحرق الحته بتاعت عز وهو بيتقدم لك؟ مش هينفع لسه بتستخدميه. ده انا ما بحرقش حاجه في الستاند اب لاني عايشه عليها. مش قادره اكتب حاجه جديده. ما عنديش خلق. مش فاضي. لا هقول لك انا كاتبه ماتيريال كبيره قوي. بقطع اللي انا عايزاه حسب المكان اللي انا رايحاه. يعني في قصص مش هتلاقيها في حتت وفي قصص تلاقيها في حتت وفي قصص ثابته. فانت لف وراها بقى. فانت لف وراها مسارح. طب انت ازاي بقى بتتريق على الناس بتوع ايجيبت وكل اصحابك من ايجيبت؟ لا انا مش كل اصحابي او معظم اصحابك. لا خالص. النهارده غلط جدا والله سبتيهم. فيش ايجيبت دي. مين رنا؟ ما رضيتش اقول كده. هقول لك رنا مش من ايجيبت. اوكي. هي رنا عشان محاميه وقادره وهاديه وركزه كده، فرنا ليها طريقه ان هي جد. اوكي. بس رنا مش كلبوبه نهائي. يعني كل اصحابي ما اعرفش شفت مين، بس انا ما عنديش حد من صحباتي اللي هو بيصحى يتاكد ان الدكتور بتاع الفيلرز موجود وان البوتوكس شغاله ومفيش الكلام ده خالص. احنا بنشوف مين علاج طبيعي كويس عشان عندنا مشاكل في الفقرات الرابعه والخامسه. يعني دول صحابي بس بيصحوا ياخدوا الكوفي والمصحف. كوفي ايه يا بابا؟ انا بناكل مش انتي الشاي الكشري فين؟ ايوه مش انتي. مفيش محدش من صحابي يعني لا بص محدش في صحابي ما استحملهمش. اوكي. مع احترامي يعني للكلبوبات انا ما اقدرش اصاحبهم. ما اقدرش يعني طب ايه مواصفات البنت الكلبوبه طيب اللي انا بعملها دي على السوشيال؟ لا غير يعني غير التقليد بتاعه. بص هي بيبقى في نوع من اولا هو بيبقوا فيك جدا مش حقيقيين، بيتكلموا بطريقه مش شبههم ومتصنعين جدا، وعندهم بقى اللي هو ده طول الوقت، وفي انجازات فظيعه ليها علاقه بالاكستنشنز، ليها علاقه بحب الشباب. انا ما اقدرش اسمع الكلام ده. وليها علاقه بانه دايما في حد عايز يشقطني، وفي واحد عايز وفي واحد كذا واحد. اي حد هيعدي، اي حد معجب بيا جدا شايفه ده وفي يموت ويشقط. لا ما اقدرش ما اقدرش خالص. ما اقدرش اخرج في الخروجات بتاعتهم، ما اقدرش اروح الاماكن اللي هم بيروحوها. عندي دايما طب انت شفتيهم فين فقلتيهم؟ في الاماكن بقى اللي انا بضطر اروح. هم قاعدين في الترابيزه اللي جنبك. لا بيعدوا من جنبي، انا بيجي لي ضيق تنفس. انا رحت كلت في مكان قريب وكانوا دول حواليا، مشيت مش قادره. ليه؟ ما هي سحبه وراها واحده شايله لها البيبي وشايله لها كل الحاجات وضربه اكسجين في شعرها فظيع، وقاعده سيجاره كده وبتتكلم بطريقه انا متاكده ان جوزها اللي قاعد قدامها ده بيخونها. ليه العلاقه؟ ما اعرفش بس في اداء بتاع الخيانه ده. هي فاكره انها مسيطره زي ما خيانه. اقسم بالله كنت قاعده مكان عز كان معايا في الست دي، الراجل ده بيخونها. في اداء، هي حاسه انها مسيطره على العالم كله. اوكي. بس هي ولا فاهمه حاجه. هي ما جاتش اللي قدامها ده اقطع بيخونها. عندي قدره ان انا ابص للناس اللي حواليا واعمل وراهم قصه. يعني اتخيل يعني ما بيتصوروش معاكي كلبوبات؟ مستحيل، بيكرهوني طبعا. بجد؟ طبعا 3/4 بتشوفي نظرتهم يعني وانت معديه او انت بتدخلي المكان شبه كده؟ مش بس انا اللي بيحبوني ما اعرفش ليه محجبات. مش يعني ده عادي. محجبات بيحبوني جدا. اوكي. مش انت بنت بلد يعني، انت في الفيديوز بتاعتك دي حاجه بتبسطني جدا. يعني انا ما افتكرش ان في بنت لايك كده جت قالت لي عايز تاخد فورو. ما بتقول ودي حاجه تبسطني. عايز اتصور معاك صوره. بس البنات تلاقي في بنات طالعه من الجامعه كده لذيذه، ما اعرفش دايما بحسهم من الجامعه خارجين دلوقتي بيلفوا في المول بياكلوا. عارف انت بيبقوا لذاذ دمهم خفيف وبيضحكوا طول الوقت. ده احب ان هم دول يحبوني. ده شيء يشرفني يعني فاهم. انما بقى خدني مكان بالليل سهر وشوف بنات بقى فاهم رايحه في 60 دقيقه ومتدرمغه قوي، مش هتسلم عليا، هتف عليا. انا شكلي مش من هنا، انا مش من شرم. والله العظيم لما بدخل الاماكن ده بحس بقول عزهم عارفين انا من مدينه نصر. من اغرب حد قرر يتصور معاكي؟
اغرب حد جرب لا مش عارف، مفيش حد يعني مفيش حد يعني مثلا كان لا يا عمرو، هو بقى لك في واحد مره قرر يجي يتصور معاه، فاداله الموبايل وقال له وقف عمرو كده وصور عمرو ومشي. دي حصلت لي قبل كده. بيصوروكي برضو مره حد ممكن نتصور تقوم صوراني. ايه الحوار ده منتشر؟ ايوه. طب ما اشوف مين دول. والمصحف حصلت لي حصلت دي كانت غريبه جدا. طب يعني ناقشتيها ولا خلاص صورتك ومشيتي؟ لا ناقشتها وقلت انت هبله ولا ايه؟ ناقشتها انت رايحه فين؟ مش شتمتها يعني؟ لا قلت انت رايحه فين؟ فقالت لي هصورك. قلت لي عشان اقول لبابا. قلت طب ما نتصور مع بعض تقول لبابا برضو، هتعمل على كوكل موكوتها. كله على كوكل موكوت. يعني الناحيه الثانيه عمرو الست قالت له لا ما اقدرش اتصور جوزي بيغير، بس يا بابا هيغير من ايه؟ ما اعرفش، اكيد في مشاكل في الشقه. بس طب اليوم انواع اللي بيتصوروا انواع. حاسه انا في سكتش. انواع اللي بيتصوروا معاكي صح. أيوة. لا يعني انا بقول لك هو معظم البنات تلاقيه كده في مجموعه كده مع بعض بيضحكوا قوي، فببقى عارفه ان هم هيقولوا لي يلا. في اطفال عارفيني من مسلسل الانسه فرح، مع ان ده مسلسل ما ينفعش طفل يتفرج عليه، بس كل اللي شافوا الانسه فرح كطفل بيحبوني جدا. فطبعا ده اهاليهم يعني غريبه جدا. طب ايه الدور اللي عاوزه تاخديه تعملي بيه مسلسل او تعملي بيه فيلم؟ انا نفسي قوي اعمل ولا مسلسل ولا فيلم، نفسي اعمل قوي فوازير شبه بتاعه ابيض واسود. كنت بحبها قوي، بتاعه اشرف عبد الباقي ومحمد هنيدي وعلاء ولي الدين. كانوا عاملين. لا اقصد دور ليك انت. انا عايزه اعمل. معلش براحتك، انا عايز اجابه السؤال. ايوه ما انا عايزه اعمل بشخصياتك كلها. لا ما كان في لوسي. اوكي ماشي. فهي كانت الست اللي فيه. فانا كان عاجبني حاجه كده، كان عاجبني رايح المدام ان مي عمر بتعمل 30. السؤال بقى هو يقصد مثلا هتختار شخصيه القرعه تعملي بيها فيلم. ده سوري انا افتكرتك قصدك ايه اللي في لا احب اعمله. دور ليكي يكبر بقى يبقى فيلم. حاسه ان الشخصيه يعني شفنا الليمبي، كان الليمبي في الناظر بعد كده بقى الليمبي. لا مفيش. ايه ده؟ انا لسه ما عملتش الحاجه اللي تخليني عايزه اكبرها يعني. اوكي. وبعدين انا مش عايزه اعمل دور، انا عايزه اعمل ادوار في دور زي ما انا بحكي لك كده. يعني انا عايزه اعمل كاركترز كتير زي تيرنت، يجي لي بقى فاهم اعمل جي وده ودول وده، يعني عايزه اعمل كل ده في حاجه، كل الادوار في حاجه واحده. فده حاجه بتشبعني نفسيا كده ان انا بعمل سكتشات كتير يعني. اوكي تسلم. هاتي بس السماعه اللي وراكي. مش افتحيها بقى، افتحيها مش افتحيها كده، افتحيها من الجنب. انا لو منها هفهم كده والله. دوسي اون واوف. ماشي. انا دوسي اون بس اون واوف الويلي. خليكي دايسه دوسه طويله. دلوقتي هيشتغل لك نوعين مزيكا. في النوع الاول ده مطلوب منك ان انت تكلمي جيلان وتقولي لها، بتكلم معاها وتقولي لها انا اسفه على مواقف عديتي بيها، واسفه ان انت قصرتي في حقها في حاجات اكيد، فدلوقتي معاكي وقت ان انت تعتذري لجيلان ان انت قصرتي في حقها. ماشي. اسمع مزيكا طيبه يعني. طيبه جدا. لا اول تقصير في حقها. طيب بصي يا جيجي جيان، انت صعبانه عليا قوي. بتقابلي ناس في حياتك كده يعني ما تستاهليش تقابليهم، بس عادي يعني احنا في حياتنا ممكن نقابل ناس بنحبها وناس ما نحبهاش، ممكن يعني نعدي بمواقف صعبة وممكن نعدي مواقف تانية حلوة. فتعالي ننسى كل الوحش ونركز في الحلو بس. اما بقى طريقة تعاملك انت مع نفسك فانت غلطانة قوي.
انت ما بتقدريش نفسك خالص، انت ما بتحبيش نفسك خالص، فانت لازم تحبي نفسك احسن من كده وبس. خلاص ماشي خلاص. ما بيبقاش عندنا تعليقات ده يعني، ده بتبقى لحظة ما بين الناس وبعض. لا انا ببقى حاسه ساعات انا عامله زي اسمها ايه دي، ليلى علوي في حب البنات كده مع مهيب. اقول لها انت لازم تحبي نفسك ومش عارف. عندي دايما كده حته بتاعت اللي هو ايه، انا مش مهم. يعني اقعد اشغل نفسي مين بيعاملني وحش ومين بيعاملني كويس، بس انا ما بعملش انا نفسي انا بشكل صح. يمكن عز بيحاول طول الوقت يخليني معززه نفسي اكتر، بس انا بحاول اسمع كلامه وبعدين ارجع لطبعي. غلط. ما انت ماشيه غلط، ما انت كويسه فتستاهلي انك تعاملي نفسك كويس او تخلي نفسك في حته احسن. فدايما يعني نوع الاعتذار لنفسي اللي هو ايه، انت بتقعدي تركزي مين بيعاملك وحش ومين بيعاملك حلو وانت اصلا مش بتعاملي نفسك صح يعني. بس هو الموضوع مفيهوش اي زعل يعني، هو طابع غبي بس ان شاء الله يتفك. صحيح. طيب اللي جايه هتسمعي بقى مزيكا، بس دي هتكلمي جيلان وتقولي لها مستنيه منها ايه الفتره اللي جايه، عايزه توصلي معاها ليه. بنت جيلان عايزاكي تولعي الدنيا، عايزاكي تحطي على اي حد بقى، يعني تيجي كده تقومي خربها في المنطقه، واخده بالك ازاي تعملي اكتر حاجه انت شاطره فيها صح، تخلي الناس كلها تتكلم عنك ان انت اجمد ممثله كوميديانه في جيلك وفي اجيال تانية. ما تسيبيش دور صغير الا وتعلمي فيه وتعلمي على اللي معاكي كمان، وتبقي اجمد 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 ممثله قدرت انها تأثر في الناس بانها تضحكهم بجد من قلبهم، مش تعمل دور كده تنحت وخلاص. حلو باشا. انا قلت بصوت عالي قوي صح؟ انت جايلان بقول لك. ماشي في السريع منه، عندنا حاجه كده اسمها ايه ده؟ ايه ده؟ ده انت ده انت ايه ده؟ انتوا بتجيبوا الحاجات دي منين؟ ايه ده يا لهوي، عندك فريق اعداد شقي؟ ايه ده؟ على الانستجرام مفيش حاجه. اقول دي ايه؟ نضاره ابو حفيظه اول مره في حياتي البسها واجربها كده على نفسي، وكان شكلي يعني ما شاء الله قمر. عايز شاف الصوره دي قبل كده؟ لا. كده زعلانه ومقهوره. كده زعلانه ومتضايقه. ايه ده؟ لا اقلبها كويس. ايه القرف ده؟ مش فاكره. دي في ابو حفيظه. ثانيه واحده، سكتش الميكروباص لما انا قلت لبكري عايزه اقعد على القلاب. بس انا شكلي هنا شبه الدميه. ما ده كان وقتك يعني، ده كنا شايفيني كده وقتها. نهار اسود، انتوا كنتوا شايفيني كده؟ ما توريهالوش. احنا كنا عايزين كاميرا على عز. سوري يا زوزو. انا كنت محتاجه اوري له الحاجات دي قبل الفرح. معروفه طبعا، اتكلمنا عنها كتير في الحلقه. لا ده السمكه دي عشقي. وسام بقول لك فخر. اوكي. ده ايه ده؟ يا لهوي يا لهوي. انا وعمور. مين دول؟ مين دول فعلا؟ هو انا وعمرو شكلنا اتغير خالص صح؟ كلنا شكلنا اتغير. انت مش اتغيرتش عادي. انت ما عملتش حاجه. لا انا اتغيرت جدا. انا اتغيرت. عز بقى بيكره الفيرجن دي جدا. يعني بالنسبه له برضو نفس هيعمل نفس الرياكشن ده. بيكره شعري وهو قصير، وبيكرهه وهو غامق، وبيكره رفعي الاوفر، وبيكره ان انا وشي كان ما فيهوش نقطه دمويه.
يعني هو شايفني دلوقتي احسن بكتير، دي احسن فيرجن، بس لما بفتح له بقى يقول لي دي واحده تانية ما اعرفش، مش عايز اعرف ايه القرف ده. ايه القرف ده فعلا. وفعلا عنده حق، شكلي كان وحش جدا اصلا في طول الحلقه كل ما يزهق من حاجه يقول لك يا عم احنا نقعد كده، ايه القرف ده انا ناقصه. ايوه يا جدع في خلقه ضيق خلقه. بس في شويه فيديوهات عشوائيه يعني ربنا انا ما شفتش حاجه منه، بس يعني تعالي نشوف ده بيقول ايه. يرحمكم الله يا معلم. اصل فيلم مسلسل جعفر العمدة مسلسل جعفر العمدة طول الوقت هو بيتأثر جدا، والموقف يعني عادي ده حقيقي، وبيدمع قوي وبيقول حكمة. الصبي ما يشربش ميه في مج، المعلم هو اللي يشربها في مج. كلمة عادية جدا بس بنعمل لها أوركسترا، بينزل دمعة من اليمين أو من الشمال، والموضوع بيكبر جدا. الموضوع بيكبر قوي. فأنا حسيت إن لو عطست يرحمكم الله يا معلم على طول يعني فاهم هتأثر، مع احترامي وحبي الشديد لمحمد رمضان يعني. ضحكت عليا وقالت لي يا أستاذ عمرو، أستاذ عمرو أنت بتقول كلام يخض. عمرو أديب بقى اكتشفت اني بعرف اقلده. لا طبعا. اللي ردت غادة عبد الرازق، مع ان انا بشوف انها ست يعني قويه جدا ومش اي حد ترد. انا بالنسبه لها اي حد طبعا يعني بخاف منها تتضايق ولا حاجه. لما يعني ضحكت جدا على الفيديو اللي انا عملته الاخير عليها يعني. عمرو أديب لا ما ردش عليها، بس انا سمعت انه اتبسط من الفيديو ما اتضايقش يعني. طب حلو. لا ما تكملوش. لا ما تكملوش. انا والله بفتح ما اعرفش ما تكملوش. ايه ده عز؟ ايه ده عز؟ اوكي سميرة سعيد. طب انت بدأتي بمين؟ انت المفروض تصحي دلوقتي. كنت بحاول اتريق. امجد والله العظيم هو الكلب السبب اللي انا فيه. اديت له الساعه يصلحها، عمل لي الارم. الارم 10 الا ربع من يوم ما صلحها حاجه تقرف. لا كنت بحاول اجيب انغام ان هي بتتاثر قوي في الاول ففلتت، بس طبعا سميرة بتبقى اظبط بكتير قوي. طب لو جيت لعبت معاكي اللعبه بتاعت انغام ولا سميرة؟ لا هم ما عملوش لعبه باسمه. اختار انغام ولا سميرة. بسمع مين يعني؟ بسمع الاثنين طبعا. دي بتاعت النجوم دي، انا بسمع الاثنين والاثنين حبايبي. ما هو انا هقول لك على حاجه، انا ما بحبش حد. مفيش ده عموما. كنت بقول لعز كده قبل ما ننزل، قال لي ده قال لي ده في المطلق. قال لي بتحبي فلان بيغني؟ قلت له لا ما بحبش حد. فقال لي ما بحبش حد خالص. قلت له لا ما بحبش حد بعينه، انا بحب كل الحاجه حسب المود. بس انت بتحب المهرجانات؟ كنت. الله. ايه اللي بيحصل في الدنيا؟ اتجوزته. فايه فهمك ان المهرجانات وحشه قوي؟ راجل شغال واحنا قاعدين عادي جدا في العربيه، تلاقي فجاه عمل لي كده، اقول له في ايه؟ يقول لي سمعتي الكرد ده؟ اقول له كرد ايه؟ الاول مش فاهمه حاجه، وبعدين فجاه عديها. ايوه الله عديها الجمله دي. فانا مش فاهمه هو بيحضر حاجه ولا في حاجه بتحصل. فانا افضل ابص له اقول اعمله كده. ما انا كنت الاول باخده على قد حاله. وبعدين فهمت. انا بقيت بسمع الناي داخل امتى في اغنيه عسيلي. اوكي فاهم. عسيلي ما يعرفش. انا نسيت عسيلي ما يعرفش. انا بقيت زي عز، نسيت الكلام وبقيت ودني رايحه للاوركسترا المزيكا. لا غير حته المستمع خلاص. كنا بنسمع اغنيه جايه على بالي ففيها حته كده فيها كمانجات. يوم هو عامل لي ازاي معلش دي حاله خلاص بقيت انا ما بسمعها هي وانا عاملاها قبل يعني. خلاص بقيت بسمعها قوي. فانا
ذوقي في المزيكا يمكن اتغير. انا بحب ستيل مهرجانات بس ما بقتش زي زمان ان انا مستنيه مهرجان حلو ينزل عشان اذاكره. ايوه ما بقتش كده. كنت بتحفظي المهرجانات وتقعدي وتسمعي وتجيبي الليركس وحوار. بحب قوي بحب اديها بانجو لسه. وهات سيجاره جرب. هات سيجاره جرب. بحب عبده سيطره اللي بتاعت ما حدش يتوقعني. ايه دي؟ ما حدش يتوقعني. اكتر حته جامده جدا العيش والملح بتاعكم. عملت غسيل معده ورجعته. حصل. احلى حاجه في الدنيا. بحبها قوي. فبحب المهرجانات. انا بحب كل حاجه بس قصدي ما بحبش حد بعينه. يعني احب اغنيه مثلا لسميره وانا مقهوره كده واديني شفته وشفتها ما حصلش حاجه يعني فاهم. واحب انغام اكتب لك تعهد في وقت تاني حزين يعني على حسب الحاله. بس ما تقوليش بتحبي مين ولا مين. ما بيجيش معاكي سكه الحاجه. بحب كله. مش انبسطتي؟ الحمد لله. انتوا تمام؟ انا تمام. انا حاجه تمام زي الفل. حاجه زي العسل. والله كان نفسنا نعمل معاكي حاجات اكتر بس يعني عايزين ايه؟ لا تمام الحمد لله. انت تعبتي وفرطتي وعندك تصوير كمان كام ساعه شكرا جدا والله. شكرا جدا بجد. الله يبارك لكم. حلقه زي العسل. الله يخليك. اخر حاجه السؤال اللي عايزه تساليه لمصطفى عشان انا بقيت بلعب اللعبه دي مع الناس. كم حد قال لك انك شبه محمود الليثي؟ كتير جدا. محمود الليثي واكرم حسني وزمان محمد فؤاد يعني هو اللي حصل. اي حد تخين فاهمه اي حد وزنه زايد. عارف انه بيقلد محمد فؤاد وهو بيغني. يا نهار اسود. تهزرش والله. طب يلا بقى. كان لسه جايبين له صوره وهو ماسك بتاع بيقول هردها لك. حلوه فشخ. حلوه فشخ. ده عند عربيه ذكيه قوي. عند عربيه وماسك شاكوش. ايه ده؟ ده حلو قوي. شاكوش كده بيقول مش انسى. ما تدينا حته اردها لك كده. حياتك ذكريات خدها واك واديني قلبي اللي اتظلم في سنين هواك. هردها. كملها بقى. هردها. عايزه تغني لنا حاجه؟ النبي. لو سميرة سعيد هتقول ايه الصوت ده بطريقتها؟ الله ايه الصوت ده؟ ريهام سعيد. الله ايه بقى الصوت ده؟ معلش من الاول كده يا راضي بس من الاول. مين تاني؟ طب قولي انت بدل ما وراتك في هنا الزاهد عشان هي اللي بتيجي على بالي على طول. ايه بقى يا جماعه؟ ايه بقى الصوت ده؟ انا هزر. عاملين حوار. طب قولي بقى استنوني في بودكاست الصوت ده. ايه الصوت ده بطريقه عمرو اديب؟ استنوني باذن الله اكون معاكم انا وشيكو وخضر والناس الحلوه دي كلها باذن الله. لا مش عايزه اعملها. هدي حد تاني. طيب اللي انت عايزاه مش حلو. طيب قولي لحد يجي ايه الصوت ده؟ ليه؟ ترشح لي مين؟ ارشح مين يجي هنا؟ محمود الليثي الممثل. ايه ده هيبقى جميل قوي. ده هيبقى جميل. ده حقيقي. لا ده لذيذ. انا بحبه جدا. فاعتقد فكره حلوه. هيعمل حلقه حلوه عشان بقى نعمل برضو الافيه بتاع الليثي والليثي تطلعوا منه بس هم جابوا سقف ومحمود الليثي قبل محمود الليثي وخلصوها. عملوا الفيديو ده. بجد عملتوها؟ لا مش احنا. هم محمود الليثي قابل محمود الليثي. هناك. تخيل بقى هيقابل محمود الليثي 3 اللي شبهه. هجيبهم والله 3 واطلع على بره. انت امشي انت روح كل رنجه على بعض بس. ايه السؤال اللي كان نفسك نساله لك؟ هتطبخي اما تروحي؟ يلا. برجر. يا كده هتطبخي؟ ايوه. نباتي ولا تمام؟ نباتي. ايه نباتي صح؟ انا كنت بقول فيه نباتي ده يعني حلال قصدي. تمام. لا يلا روحي. نباتي ده يعني ما فيهوش لحمه. ايه ده؟ ازاي نباتي ما فيهوش لحمه؟ لا قصدي حلال ده قصدي يعني ما فيش عيش عشان عايز مش بياكل عيش. ده حلال. مفيش بطاطس. انا بالنسبه لي انتوا بتعملوا ايه؟ انا بالنسبه لي السكر والمكرونه والبطاطس والعيش والموبقات ده كل ده حرام. فساعات لما بيبقى نفسي في حاجه قوي غلط اقول له نفسي اكل حاجه حرام. استغفر يعني اكل بطاطس. النهارده ناكل برجر حلال يعني هيبقى برجر عليه بقى طماطم مش عارفه ايه بس من غير بدل العيش خاص والحاجات دي.
لا هو ما بيحطش حاجه خالص. يعني هو بيمسك البرجر بياكله بس كده ده اكله. انت جميل قوي والله العظيم. كنت الدنيا عوض ربنا. والله العظيم. ده يعني تخيلي مثلا مصطفى هتعملي له كده هتقولي له عملت لك برجر؟ لا مصطفى انا يعني ربنا معاها طبعا لان ربنا معاها قوي، لان هي طبعا انا باخد ساعه الا ربع في المطبخ، ما بعملش حاجه، بعمل شويه خضار وشويه لحمه وفراخ، مش مهم. انا باخد ساعه الا ربع في الاكل بعد ال4 ساعات بتوع المطبخ نقعد ناخد ساعه الا ربع. بياكل 5 دقايق يعني في 5 دقايق. ده اثر في حياتك بشكل كبير. ايه هو موضوع الاكل ده؟ مش انت بتحبي تاكلي كتير؟ انا طبعا انا بحب اكل جدا، بس لما بنبقى في امل ان انا اكل طبعا بخربها يعني، بدمع لما بشوف فراخ محمره ومحشي وكده بتاثر جدا. محبوسه مش متجوزه. وحشتني الحاجات دي صراحه. انا رايي في البرنج يعني اخر قطمه رنجه. انت بتاكل ايه؟ انا اكلت مكسرات. ما انا اكلت رنجه والله. انا ممكن تحلي. لا هو ما كانش موجود وانا باكل رنجه. الحمد لله. فانا ما باكلش رنجه، انا باكل مكسرات. طب ايه اللي حياه صحيه يا جماعه؟ ما في اطيب من هيك. ايه الصوت ده؟